بسم الله، شو النتيجة؟ هاي ليك، الله يبارك الخير. ما شاء الله. النتيجة واش تخرج؟ وشنو هو الفلاح دوكا راهو يخسر، ما كاش الدخل، ماهوش كاين، parce que رانا نبيعو، حنا رانا نخدمو. الفلاح دوكا راهو يخدم ويبيعها، نبيعوها ب 2005، ودوكا الشريه تاعها والشريه تاعها برا، تلقى تاجر برا يعاود لها تلقاها ب 6000 7000، راهو يدي اكثر من الفلاح. هي الفلاح يخدم بصح التاجر يدي اكثر منه. نطلبوا حنا من المسؤولين يشوفوا لنا هذه الظاهره، يحسنوا لنا الوضع، هذا ما كان ان شاء الله بربي. واش راكم تخسروا انتم كامل؟ حنا في الحقيقة رانا نخسروا l'engrais، الماء تاعها، تزيد تنقشها، فيها بزاف امورات خساره. من بعد تلقى الفلاح ما يديش، كيما نقولوا ما يخرجش في الفايدة تاعو، كما نقولوا يتعب saison complète، من بعد ما يديش، كيما نقولوا يدي نصيب وشنو، ما يربحش كيما التاجر اللي عاود لها. هذه هي اختي معتي. ان شاء الله يشوفوا. ان شاء الله بربي، ان شاء الله، ما شاء الله.